يعني هذه عمرها 14. ما تجي. لا، انا كذا انتحر. If رسول الله came to us, we would say, السلام عليكم، معكم دايلر، مقطع جديد. خلونا نسوي، نقدر نوصل مقطع 100,000. مقطع اليوم هو مقطع عبارة عن شيء صاير بالفترة الأخيرة باليوتيوب الأجنبي. في شيء اسمه Guess Her Age Challenge، عبارة عن تحديد العمر كذا، يعني مثلا كم عمر الشخص. بالضبط، يعني تطلع لك صورة بنت وانت لازم تحزر كم عمرها. فمقطع اليوم عبارة عن تحزير عمر ذولي البنات، اللي يفوز له ايفون 7. يعني اذا انا فزت بشتري حق نفسي ايفون 7. انا اشتري كيف 7. ما عندك فلوس تشتري لي ايفون 7. اذا انا فزت بشتري حق نفسي ايفون 7، واذا هو فاز انا بشتري الايفون 7. okay، اول صورة عندنا، كم تتوقع عمرها؟ 16 كذا، 17. المشكلة ان هذا الموقع يبغاك تقول عمر، واخر شيء تتفاجأ انه مو هو نفسه ابد. يمكن نفسه، ما تدري. انا اتوقع 19. انت اقرب، انت اقرب. 1-0. ايه، 17. 1-0. الصورة الثانية مو طالع وجهها كامل. 21 كذا، 19، 19. انا اتوقع 14. 14 الجنون. اقول لك الموقع يجيب لك بنات صغار شكلهم كبير. اي ما هو يعني. ويجيب لك بنات كبار شكلهم صغير. okay، رقم 3 عندنا هذه. اخر كلام 15. كذا. انت 15، انا 16. يا سلام، 15، 2، 1، سجل عندك. والله شكلها 16. لا والله شكلها اكبر. رقم 4 عندنا هذه البنت، كم تتوقع عمرها؟ 16. اتوقع 19، 17. عشان اقرب. طيب. 3-1. يعني. المشكلة ذولي ما ذول البنات مشكلة، ذول البنات. 18. عمرها اتوقع 14، لاني اعرف هذه البنت اساسا. لا وين. Catch me outside, how about that? Catch me outside, how about that? 13، انا اقرب. اي 3-2، سجل. هذه البنت اعرفها شخصيا، كلمها قبل ايام اليوناو، اسمها مالي اميليا. انا اقول 15. 16 يلا. 15، ماني دخل، ما كنت ادري الموقع حاطها. كم تتوقع عمرها؟ 16، 14 كذا، 14. انا اقول 15، 17، انا اقرب، اجلد. 4-3. يا الله، انا ادري اني بجيب العيد بهذه. كم تتوقع عمرها؟ 16. انا اقول 17. انا اقرب، 4-4، يجي live. لا، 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 لا. يجي live. لا لا لا، دقيقة. يجي live. اص اص اص، تقنعني هذه عمرها 14؟ حصيصة عمرها 28، حصيصة عمرها 8 بدام اذا كذا. وهذا عمره كم؟ هذا عمره 5. لورن، لورن. سهل، كلنا نعرف عمره. كم عمرها؟ 14، 6 يا عيال. 6-5. okay، هذه ما اعرف مين وما ادري كم عمرها. انا اقول 14. 13. 13، انا اقول 14. 21. okay شباب، هذا خطا مطبعي. cancel، cancel. المقطع. شباب. تفضل. مشينا مشينا. دي ما تقدر تقول العمر اصلا. قلت 15، انا 14. 1، 2، 3، 14. الحين 6-6. هذه. 15. 15، انا اقول 16، 18، انا اقرب. 7-6. ما في ايفون، ما في ايفون، ما انسى الايفون. عرف عرفها. كم تتوقع؟ 17. انا اقول 14. لا، انا اقول 15. 14، قلت. لا وين اقرب. التحدي الجاي بقناته، لكن لسه ما طلعت القناه، القناه بتطلع قريبا. بكرة. والله البنت تجي لك صغيره وتحس انها كبيره، والبنت الكبيره تحس انها بزر. اي هذا مشكلة. ايش في؟ ما تجي يعني، خلوكم على نقطة واحد يعني، يا ناس اهتموا عقلياتنا. الزبده يا عيال، هذا كان مقطع اليوم، اتمنى ان عجبكم. انا فزت طبعا، واكتبوا لكم. اقول لا تسوي خوي. الزبده يا عيال، من الان وصاعدا كل مقاطعي تنزل الساعه 12 بالليل برمضان، وبيكون كل يوم في مقطع ان شاء الله، ما اضيع ولا يوم. وبس، هذا كان مقطع اليوم، اتمنى ان عجبكم. خلونا نشوف اذا نقدر نوصله 100,000 like. اذا تبوني اسوي مع YouTuber ثاني وغير شخصيات ثانيه، او تبوني اسوي للعيال سؤال حلقه يقول لو تبيني ازور مدينه وش هي المدينه؟ لو اي مدينه في العالم اروح لها، ما عندي مشكله. الزبده، اتمنى عجبكم مقطع اليوم، لا تنسوا subscribe و like ال favorite. كان معكم دايلر عبد العزيز وبدر، السلام عليكم. زي ما تشوفون شباب، هنا في زر بالنص، قسم بالله ان ذا الزر يعني يخليك تشعر بشعور جميل جدا جدا، ويعني اضغطه اضغطه وبتحس بالشعور الجميل. واذا تبغى تشوف الحلقة اللي راحت شوفها، صدقني ما راح تندم. واذا انت لك بالانجليزي ادخل قناتي الانجليزيه، صدقني راح تعجبك. ولا تنسون تضغطون زر ال like وال subscribe وكل شيء، وسلام.